السلام عليكم. اجي نقول لكم واحد الحاجة وما نطولش عليكم. شتي هادو اللي كتشوفوه هنايا، شوفوا حققوا فيهم مزيان، هذا حققوا فيهم مزيان. راه ما يمكنش انك تدوز الامتحان ديالك وما غاديش يجيك هادشي اللي غادي نشرح لكم، خصوصا هادو. منين تشوفوا اللون الزرق، هذا هو اللي كيعلمنا بضو الطريق، كيضوي على 100 متر. منين تشوفوا ضو خضر، هذا عقلوا حتى على الرمز، شوفوا الرمز كي داير، هذا هو ضو التقابل، كيضوي على 30 متر، باش الا جاكم في السؤال تعرفوا شنو تجاوبوا. هذا ضو الطريق كيضوي على 100 متر، هذا ضو التقابل كيضوي على 30 متر. هادو هما اضواء الوضع. وكاين بعض المرات غيجيكم في السؤال اضواء التوقف، ملي تسمعوا واش يمكن لي نشعل اضواء التوقف، هما هادو اللي كيقصدوا لكم. راه كاين هادشي في الاسئله. او لا ضد الوضع، هذا ما كيضويش، هذا كيتشاف على 150 متر. عقلوا، هذا كيضوي على 100، هذا كيضوي على 30، هذا كيتشاف ماشي كيضوي. هذا هو ضوء الضبابه ديال القدام. عقلوا على الرمز، شوفوا الرمز، هادو هما اللي كيقولوا ضوء الضبابه ديال القدام، اللون الخضر تا هما. هذا هو ضوء الضبابه ديال الخلف. وهذا عندك هذا وهذا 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 كيجيو في الاسئلة ديال اش تشعل في وقت الشتاء، اش تشعل في وقت الضبابه، في وقت العجاج. عقلوا حتى على الالوان، يعني ملي تشوفوا يعطيوكم اللون الزرق باش كيعلم، غتقول لهم اللون الزرق كاين في ضوء الطريق. ملي يقول لكم الضوء خضر، كاين في التقابل وكاين في الوضع وكاين في الضبابه القدام. هذا ضوء الضبابه الخلف شيه، وهذا هو اذابه الصقيع، كيذوب لنا الزجاجة ديال اللور، السمية ديالو اذابه الصقيع. هادو راه كيجيو في الامتحان. عاد نزيدو هادو كيعطيو في السؤال على هذا غالبا، باش الا جاكم في الامتحان، عرفتي علاش كنشرح لكم هكا؟ باش الا جاكم في الامتحان تعرفوا شنو تجاوبوا. هذا كيقول لك الا شعل هذا الضوء هذا مناش كيكون المشكل؟ كيكون المشكل من alternador، يعني داك اللي كيولد الطاقة هو اللي كيخلي المشكل ديال ال batterie. وكيقول لك واش ممكن نتوقف في ذاك المكان، شعل ليا هذا الضوء احمر هذا واش ممكن نوقف؟ هذا بالعكس، الا شعل لك هذا الضوء هذا ما يمكن لكش توقف. عقلوا على داك الشيء كنخرج لكم من لساني. هذا هو الضوء اللي كيعلم على ان المحرك ديالنا ناقص فيه الزيت، ناقص فيه الزيت، هذا خطر واجب علينا نوقفوا. عقلوا باش الا جاكم في السؤال تعرفوا واش تجاوبوا. هذا هو اللي كيعلمنا بالحرارة ديال المحرك، كيعلم بان درجه الحرارة ديال المحرك، يعني الموتور ديالنا سخن بزاف، حتى هو نوقفوا. عندك هذا وهذا نوقفوا. هادو ديال ال frein، هذا مستوى ديال سائل ال frein اولا ديال ال frein à main، عندك هذا وهذا، هادو ديال ال frein. هذا هو ديال المازوت، كيجي حتى هو في الامتحان، راه كيجي في الامتحان كيقول لك شعل هذا الضوء هذا واش واجب عليا نوقف؟ لا، ما غاديش نوقفوه. هو اللي خطر صراحة باش نوقفوه هذا وهذا. هذا واخا لون احمر ما خصناش نوقفو، ولكن هذا وهذا نوقفو. وعقلوا شحال علاش كيضويو هادو، لان راه غيقدروا يجيوكم في الاسئله، عقلوا عليهم مزيان. واللي ما فهمش شي حاجة يقولها ليا في هادو، لان راه ممكن يجيوكم في الاسئله. اللي ما فهمش شي حاجة يسكرينيها ويدوزها لنا ال groupe الاخر ان شاء الله ونشرحوها له. الله يسهل عليكم.